شوف، واصله لهنا وياك. انت مو تعرف انجليزي؟ تعال تعال. من نبكي شنو هاي تنزل من عيوننا؟ شنو هي؟ tear. زين، اذا احنا نشق ورق، شو نسوي للورق بالانجليزي؟ tear. يعني الدمع tear ونشق هم tear. الله، دوختني. شو the tear؟ tear. زين، الاسبوع شنو بالانجليزي الاسبوع؟ الاسبوع هو week. واذا شخص ضعيف او فد شيء ضعيف، شو يسموه؟ هاي سهله، weak. شفت شلون سالفتكم تدوخ؟ ما نفتهم راسكم ورجليكم بالانجليزي، لا والله. زين، استلم لي هاي. البسمار شنو بالانجليزي؟ بسمار nail. بس انا اللي سامعه واللي اعرفه انه الاظفر هو ال nail. شوف، هي نفسها، بس تدري بس شنو؟ لا ظلت بس لي. هي نفس الاملاء ونفس اللفظ وكلمتين، شلون؟ انا ما ادري. اخيرا وليس اخرا، bat شنو معناها؟ خفاش، هذا الحيوان اللي يطير بالليل. باوع بعيني، شو باوع بعيني؟ bat شنو معناها؟ ها، قصدك انت هاي مضرب. اي صحيح، هم تجي مضرب. مو راح اجيب ال bat واكسره على راسك. bat مضرب ويش طق bat محيبس bat.